دبر راسك يا سيدي الوالي، انا اعطيني سكنه. هيا الحاج هيا. استوديو هيا. اعطيني سكنه. صحة رمضانك. يسلمك. انا راني كرايه سيدي. وين؟ في فزديس كرايه مع بنتي. في الزيز لازم تروحي لفي. ايه بصح يا سيدي الوالي، سيدي الوالي راني كرايه مع بنتي ونسيبي، مع راجلها وبنتي. وعلى هما ما دبروا سكنه. انا بغيت تعطيني استوديو. هيا خلاص. ها دبر راسك يا سيدي الوالي، انا اعطيني سكنه. هيا الحاج هيا. استوديو هيا. عندك تنساني. استوديو. الجيري 360 تتمنى لكم رمضان كريم.